السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، ومعانا الاستاذ هاني. كم سنه يا استاذ هاني؟ 44 سنه. 44 سنه. مشكله كبيره طبعا في الانف، مشكله كبيره في الحلق، مشكله كبيره في اللوز، في الغضاريف، مشكله كبيره في الشخير، خنقه. لكن فضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. نشيل له الدعامه ونسمع منه قصته وحكايته. تعالى يا استاذ. نظف كده مناخيرك وقول لي اخبارك ايه، والنفس عامل ايه؟ الحمد لله طبعا. الحمد لله. طبعا الحمد لله كويس كده. احسن كتير الحمد لله. تحكي لنا قصتك كده، كانت ايه بقى؟ قصتي كنت انا لما جيت لحضرتك، انا جيت اعمل المنظار. اول يوم كشفت فيه فقلت لي المنظار، قلت لك ماشي يا دكتور اعمله. في نفس الوقت تمام. انا اللي حاسس المنظار مش عايز يخش في مناخيري. مقفوله طبعا. دي واحده، ده الثانيه عدى اصعب من الصوره. قلت له حاسس يا دكتور، قلت لي معلش يا دكتور خلص. ايوه. فانت عشان تشوف المكان اللي هو مقفول او تعرف هتعمل ايه والشغل بتاع حضرتك، فالحمد لله قلت لك ماشي مع حضرتك. قلت لي محتاج اعمل ايه؟ قلت لك ماشي يا دكتور. كنت بتشتكي بايه؟ كان بالليل وانا نايم. كم سنه بقى بتشتكي بايه؟ من 4 سنين ونص ل 5 سنين. بتشتكي بايه؟ بس كنت يعني مش، لو نمت كويس ورحت شغلي وما كنتش مش بفكر الموضوع جامد يعني، رحت الدكاتره بتوع الحساسيه طبعا. او اي كشف بتكشف بيقول لك مثلا ده عندك حساسيه في الانف. تاخد علاج. اخد البخاخ، اخد العلاج. تمام. طول السنين دي على البخاخ؟ لا مش طول السنين. لا. كنت بتتعب بس في الشتاء بس. في الشتاء بس. في الشتاء لان الشتاء هي اللي البرد بتاعها جامد، هي طبعا. لكن في الصيف ممكن الصبح ساعتين افوق كويس، يعني اصحى من الصبح ساعتين كويس. وعملنا العمليه من 10 ايام. عملنا. قول لي الاخبار ايه بقى؟ النوم بالليل اخباره ايه؟ ده مهم عندي. بقى احسن من الاول. ازاي؟ يعني ايه احسن؟ يعني النوم بدل ما كنت بنام مثلا ساعتين واصحى عشان اشرب ميه وريقي ناشف ولساني كويس، اجيب مثلا مربى اكلها عشان خاطر ترطب شويه. اعمل ايه؟ ايوه. فبعد كده قلت ان شاء الله اعمل العمليه باذن الله يعني. اخبارك ايه في ال10 ايام بعد ما عملناها؟ الحمد لله في نعمه. ايه بقى؟ كنت بتصحى بالليل برضو؟ لا بس العلاج كتير، علاج كتير يعني علاج مضاد حيوي، حقن مضاد حيوي برشام طبعا. مش عمليه مش عمليه وشيل لوز والسقف حل صراحه. انا قلت برضو يعني كنت اعرف من حضرتك ايه وايه كده اللي انا عملته. انت ما تعرفش عملت ايه؟ لا يا راجل. من ساعه ما جيت لي حضرتك كده قلت لي محتاج اعمل ايه، قلت لك مع حضرتك كده من غير ما تعرف؟ من غير ما اعرف، لان مش قلت لك في حاجز انفي عايزين نعمله؟ متابع حضرتك السنه على النت ولا انت ما كنتش مركز ليه كده؟ انا قلت لك ما فيش عيان يعدي عليا الا لما اشرح له هنعمل ايه. حاجز انفي، وكان عندك غضاريف، عملنا فيها تصغير بالشيفر. تمام. وشلنا اللوز. اللوز كانت كبيره جدا الحمد لله. وعملنا حاجه اسمها تجميل لسقف الحلق، تجميل للهاب. تسلم ساعه الباشا. يا عم اصبر، انت حد مش عايز تسمع مني عملنا ايه عشان تقول لي يعني. عملنا اللي عملناه. انا يهمني النتيجه الحمد لله خير باذن الله زي الفل. الحمد لله. الحمد لله. الشخير احسن؟ ما فيش بقى شخير. الحمد لله. الخنقه والخنقه بقت مش موجوده الحمد لله. مين بيقول لك؟ لا انا قاعد لوحدي في عيد والله. لكن بقيت بتنام احسن، بقيت بنام احسن، بتقيم فايق احسن. لو انا كنت بشخر كنت ممكن الشخير صحيح بقى. ايوه دلوقتي. لا. طب الحمد لله الحمد لله. استاذ هاني الحقيقه يعني من الشخصيات الظريفه جدا، ويعني مقبل على الحياه. عشان كده الحمد لله ان شاء الله العمليه اللي عملناها لك دي هتفرق معاك جدا جدا جدا، حتى في اعصابك، هدوء اعصابك، صحيانك الصبح، تركيزك، كل الكلام ده بيفرق جدا، معدتك، كل الكلام ده بيفرق. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك مره تاني. وزي ما بنقول دايما ده فضل من ربنا علينا وعلى مركزنا وعلى عياننا وعلي انا شخصيا الحقيقه. ودايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.